السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم غادي يكون على نيفلمون ديريكت. النيفلمون ديريكت علاش كنديروه باش نحددوا لالتيتود ديال واحد لو بوين اولا ديفيرونس لالتيتود ما بين جوج ديال لي بوين اولا باسم اخر دينيفلي. ياك باش اننا نبراتيكيو هاد النيفلمون ديريكت في التيران ديالنا اشنو كيخصني تريبي اباري نيفو ومير هي واحد الآلة كتكون فيها ليشيل مثلا بالمتر ولا سنتيمتر اولا ديكامتر، في الغالب كتكون بالديكامتر. ياك باش اننا كنبراتيكيو هاد النيفلمون ديريكت. اشنو الغايه من النيفلمون ديريكت؟ قلنا هو انني كنحاول نجبد واحد لالتيتود ديال واحد البوين اولا ديفيرونس d'altitude ما بين جوج ديال لي بوين. مثلا انا عندي هاد زد دو ا كتساوي لي مثلا 450.00 متر. كاين اللي غادي يقول لي زد علاش كتمشي زد، علاش ما تكتبش ا، علاش ما تكتبش بي، علاش ما تكتبش سي. زد كنعنيو بها لالتيتود ديال واحد لو بوين. كاين اللي غادي يقول لك شنو هي لالتيتود. L'altitude هي la hauteur ديال واحد لو بوين بارابور au niveau moyen de la mer. يعني فاش كنقول الزد تاع لو بوين ا هي 450 متر، يعني ان لو بوين ا مرتفع على نيفو موين د لا مير 450 متر. ياك هنايا كنمشيو للتيران وكنديرو اللوفي ديالنا. كيفاش كنديرو هاد اللوفي ديالنا؟ واحد الحاجه واحد سبيسيال كتكون في النيفلمون ديريكت، اننا ما كنستاسيونيوش لو بوين، كنستاسيونيو بين لي بوين. مثلا ها ا ها بي، ما ستاسيونيتش انا ا ما ستاسيونيتش بي، ستاسيونيت بيناتهم وكنجي كندير واحد الفيزي هنايا وواحد الفيزي هنايا، ولكن هاد جوج ديال الفيزي عندهم واحد السميه. ياك عندهم واحد السميه. مثلا انا تخيل معايا كنت غادي في هاد لو سونس، ياك كنت غادي انا في هاد لو سونس، ياك شوف معايا غادي هاك، يعني ها اللور ديالي بقى اللور وهاني غادي لقدام. دونك انا هاد الفيزي هادي كنسميهم واحد السميه. يعني اما دابا انا غادي لهاد الجهه دونك غادي تكون عندي هي ليكتور اريير كنسميها ليكتور اريير، وهادي كنسميها ليكتور افون. حيت انا غادي هاد ليكتور بغيت نخليها ورايا وهاد ليكتور غتكون قدامي. كنشوف كنفيزي هنا كنشوف تنقرا مثلا باغ اكزومبل قريت في ليكتور اريير كان فيها مترو 70 مثلا مترو و 70، ولا نجي في ليكتور افون غنقرا مثلا 0.40 مثلا 0.40. كيقول لي في هذا النيفلمون ديريكت باش انك تعرف الديفيرونس دالتيتود كدير واحد الحاجه اللي هي هاد العلاقه هذه اللي هي مثلا بغينا حنايا دينيفلي. اش كيقول لك؟ اش كيساوي ليكتور اريير موان ليكتور افون. ياك ليكتور اريير موان ليكتور افون، يعني هادي موان هادي. ياك هذا مزيان. يعني كندير ابليكاسيون نيميريك 70 موان 0 40 اشنو كتعطيني؟ مترو و 30 متر. دونك دينيفلي ما بين هاد لو بوين وهاد لو بوين هي مترو و 30. ياك واخا انا عرفت دابا كيفاش نقاد دينيفلي، كيفاش العلاقه اللي كتخليني نجبد دينيفلي. انا بغيت عندي هاد الزيت هادي، بغيت هاد الزيت ديال لو بوين بي. شوف معايا كاينه واحد الطريقه بسيطه علاش. شوف معايا واحد الطريقه بغيت نقول لك علاش انت كاع كتزيد علاش انت كتنقص. شوف معايا عندي هنايا انا اش بغيت الزيد ديال بي. ياك دونك بغيت انا هاد بي هادي الزيد ديالها عندي ا. شوف فيها عندي هاد الخطوط هادو كيف ندير انني نوصل من ا لبي. شوف مشيت وصلت هذا ونعاود نمشي معاه وانا ننزل. دونك اشنو كنت هنايا؟ كنت في زد دو ا. ياك كنت في زد دو ا. اش كنزيد عليها؟ كنزيد عليها ليكتور اريير، حيت انا طلعت هكايا ومشيت ونعاود ننزل وكنقص منها ليكتور
افون ياك غنجي لابليكاسيون نيميريك تاع هادشي زد دو اي شحال هي 450 بلوس هادي ليكتور اريال هي مترو و70 ياك ليكتور افون هي شحال هي مترو و40 هي 0.40 عفوا ياك 450 بلوس مترو و30 كتساوي ليا 451.30 دونك هادي زاد ديال بي باش انني كنتيقن من ان هاد النتيجه صحيحه. شوف فيا اش قلت لك انا زد دو اي هي شحال 450 ياك وقلت لك هادي مرتفعه على سطح البحر ب 450 متر وهادي كاينه فوق منها دونك العدد اللي بغى يكون هنايا خصو يكون كبر من هاد العدد اللي كاين هنايا يعني 450 خصني انا باش الا بغيت نلقى زد دو بي خصني نلقى واحد العدد كبار 450 اللي هو هذا 451 30 ياك هذا هو زد دو بي زد دو بي قلنا زد دو بي كيساوي 451.30 وشوف فيها كاينه واحد الحاجه اخرى هذا الخط هذا اللي مرسوم متقطع بالاحمر هذا الخط هذا اللي مرسوم متقطع بالاحمر اشنو كنسميوه؟ كنسميوه واحد السميه اللي هو لو بلان دو فيزي لو بلان دو فيزي علاش كيليق لينا هذا البلان دو فيزي ياك شنو كيليق لينا؟ هذا السؤال علاش انا بغيت نكتفي انايا بعد وليني عندي هاد لو بلان دو فيزي فاش كيليق ليا شوف فيا فاش تخيل معايا نتايا خدام في الطيران هادي هي ستاسيون ديالك جي شي فيجي واحد الريفيرونس هنا ار اف ياك هذا هو اللي عندك الزاد ديالو وانت مستاسيوني هنايا شتي هاد لو بوان شتي هاد لو بوان شتي هاد لو بوان شتي هاد لو بوان اجي لو بوان ا اجي لو بوان بي اجي لو بوان سي اجي لو بوان دي انا بحال كتشوف دابا نتايا من السما كتشوفني من التحت يعني في اون بلان فهمتي في اون بلان هادي في اون بلان انا شنو كندير هنايا دائما هاد لو بلان دو فيزي باش كنكون كندير باش بعدا هاد لوبيراسيون دابا اللي كندير البروسيدور هادي الغاليونمون شنو هو بعدا الغاليونمون؟ الغاليونمون هو انني كنكون في واحد البلاصه وكنلوفي بزاف ديال البوانات دونك كنرايوني بزاف ديال البوانات فهمتي ممكن تكون وحده ممكن تكون جوج فهمتي ممكن تكون ثلاثه على حسب نتايا وعلى حسب الخدمه ديالك انا هنايا كندير غاليونمون فهمتي لهاد البوانات ا بي سي دي كنجيب لهم غاليونمون ولكن عندي واحد الريفيرونس هنا فيه الزاد ديالي مزيان ياك هادي لاباراي نيفو ديالي هادي لاباراي نيفو هي هادي انا باش كيف على هاد البلان فيزي كينقص عليا شويه الحساب اشنو كندير اشنو هو بعدا البلان فيزي البلان فيزي هو الزاد باش انني نوصل هنايا هي هاد الزاد دو ا كنزيد عليها هاد ليكتور اريير دونك باش نقول لو بلان de viser à PV, je ne qu'il soit Z de A plus lecture arrière. Bien, هذا أنا قلت لك أنني بغيت نبقى أنايا في هاد لاستاسيون ما غاديش نتبدل منها وبغيت نلوفي هذا دونك هاد لو بلان فيزي بيبقى عندي نفسه حيت ما غاديش نبدل الريفيرونس بيكون عندي نفس الريفيرونس راه نحسب انا هذا شحال بغيعطيني 450 وبغيت نزيد عليها مترو و70 450 نزيد عليها مترو و70 هي 451.70 مال هذا هو لو بلان دو فيزي ديالي ياك شوف معايا واش بينات ليا اشنو كنقول لك انا ان زد دو بي الا بغيت انا زد دو بي قلت لك كندير زد دو ا بلس ليكتور اريير موان ليكتور افون انا ليكتور افون اللي كنشوف لقدام هي اللي كتبدل عندي دونك اشنو خاصني هنايا عندي شوف اشنو عندي هنايا شوف عندي موان ليكتور افون اللي هي كنشوف ديما لقدام وكتبدل عندي دونك اش بغيت ندير مثلا الا بغيت انا لاكورد نتاع زد نتاع ا اش بغيت ندير بغيت ندير موان ليكتور افون ديال ا وهنا بغيت ندير موان ليكتور افون ديال بي ولا بغيت ندير موان ليكتور
افون ديال سي، ولكن ندير موان ليكتور افون ديال دي. فهمتيني هنايا؟ دونك بيبقى عندي نفس لو بلون فيزيت اللي هو ما غاديش يتغير ليا حيت انا كاين في نفس لاستاسيون، ما غاديش يتغير ليا، وبغيت نمشي وبغيت نبدا نقص. مثلا في هذا لو بوان بي هنايا شنو هو سميتو ليكتور افون ديالها هي 0.40، وبغيت نقص منها هذه، نقص منها 0.40 عطاتينا 451 30 اللي هي هادي، وبغيت نبقى خدام. فهمتيني؟ عاوتاني باش انني نلقى لا ديفيرونس دينيفلي، لا ديفيرونس دالتيتود اللي هو الدينيفلي ما بين جوج ديال لي بوان وعندهم بجوج الزد ديالهم. مثلا عندي انا سميتو هاد لو بوان ا، وعندي هاد لو بوان بي. هاد لو بوان بي هادي الزد ديالها هو 500، وهادي الزد ديالها هي 490. ياك انا باش كنلقى دينيفلي ما بين جوج ديال لي بوان باينه، كندير عمليه الفرق ساهله. اش بغيت ندير زد دو بي موان زد دو ا. اش بغات تعطيني 500 موان 490 بغات 10. دونك هذا الدينيفلي هو 10 ما بين جوج ديال لي بوان. هادي بالنسبه لي عندي جوج ديال لي كونط، جوج ديال لي بوان، بغيت نعرف الديفيرونس دالتيتود بيناتهم. اما بالنسبه لي عندي لا كونط لا هو واخا ما تكونش عندي هاد زد دو ا، ممكن ندير لوفي نشوف ليكتور اريير ونشوف ليكتور افون ونعرف الدينيفلي بيناتهم. هي لا ديفيرونس ما بين ليكتور اريير وليكتور افون اللي هي هادي اللي قلت لك. هاهي تعقل معايا، ما بغيتش نمزح باش ما تفوتش لك حتى شي معلومه. هاهي الدينيفلي ديال ليكتور اريير مع ليكتور افون، او لا انت عطيني بطريقه اخرى. الدينيفلي هو زد مثلا بالنسبه لهادي هي زد دو بي موان زد دو ا. شتي شحال ساهله؟ ما تحتاجش انك تقاتل معاها وتدير شي حاجه اللي ساهله بزاف. صافي هادشي اللي كاين. قلنا وضروري واحد الحاجه بعدا باش ما ننساهاش، هاد البورتي هادي تقريبا يكونوا متساويين، وما ديباسيش بهم 100 متر، ما ديباسيش 100 متر. واش ملي كانوا لي بورتي صغار وقد كيكون لوفي بريسي. فهمتي؟ وبالنسبه ان النيفيلمون ديريكت بيان سور كيكون بريسي كو نيفيلمون انديريكت. علاش؟ حيت لاباري نيفو ما فيهاش بزاف ديال لي فونكسيون وكذا، باش ما كيكونش فيها لي زيرو بزاف، كيكونوا فيها قلالين بزاف. داكشي علاش كيكون داكشي زوين. وبهنايا كنكونوا سالينا الدرس نتاع نيفيلمون ديريكت. اما بالنسبه للكالكول والكومبونساسيون كذا غادي نديروها من بعد ان شاء الله، ونتمنى تكونوا توفقتوا في الفهم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.